السلام عليكم يا شباب، شلون صحتكم؟ اخباركم؟ هاي يمكن اول مرة تشوفوني يعني تصوير فيديو وياكم واوي بغداد فرات، اعتقد يعني كلكم تعرفوني. المهم انا اليوم بس يعني حبيت اوضح كم نقطة، كم شغلة بتصير، يعني قلت لازم ننزل فيديو، لان يعني الصراحة ما عندي وقت اقعد اسجل واسوي اغاني، فقلنا نسوي فيديو على السريع. اول نقطة اللي هي التهديد. والله هالايام قايمة تجيني تهديدات. ذاك اليوم والله شنو واحد طالع لي على اليوتيوب داز رسالة خاصة يقول لي شلون بالله سوف نرقص على جثثكم. خل قحبة، انت شنو انت من التفاحة تخاف؟ هاي التفاحة تخاف منها. طالع لي بالجيد والله احنا فرق الموت، احنا مدري شنو، وانتو جماعة الرابط، والله كل سمك ابن القحبة. زين طيب ما هذا موضوعنا، يعني انت موضوع على صفحة. بالنسبة لموضوع الدسات والراب، وهاي شباب سألوني انت ليش حيت الدسات، ليش كذا؟ يعني الصراحة الساحة فاشلة، يعني مع احترامي للناس اللي نعرفهم الزينين والشباب الطيبة، يعني الساحة فاشلة، يعني إلما نجي أسد كلها رابر جدد. ذاك كان طالع لي واحد، يعني انا طبيت على المنتديات هاي الجديد هسه فاتحة، شلون بالله طبيت سمعت اغنية ومعلقة بنر بالك عنه، قلت هاي اغنية طاقة، شلون اغني انا الوحش، انا حدمركم، انا حقتلكم، لا وماخذ يعني بروحه مقلب ومصدق بنفسه. شفت بالنسبة للدسات خلاص، بالنسبة لي بهذا الفيديو الدسات خلاص ماكو دسات بعد. خلوها لكم. بالنسبة لموضوع المنتديات والايميل والشات وغيرها، طبعا على فكرة انا لا ادخل شاتات ولا حتى ايميل ما عندي، عندي ايميل واحد صار بي تقريبا 1000 شخص، واحد ما اقدر افتحه وتركته. انا كنت واجدي بالفيسبوك، اللي يريدني يلقاني على الفيسبوك رسالة خاصة، كنت اعرف ال account مالتي فراس هاشم بين قوسين واوي بغداد، هاي من الناحية. بالنسبة للمنتديات، يعني المنتديات العراقية مرات جديدة كلها فاشلة، يعني ماكو احترام، كلكم اتشلت خواتي القحبة، كلكم فاشلين. منتديات فتح لي منتدى هو بس كان راب العراق، rap-iraq.com، ذاك كان المنتدى الرسمي، وبي الاداريين صاحبنا دزار وصاحبه شيفو، هذول بس، غيرهم بعد ماكو راب اصلا، ماكو منتديات اصلا، صار الراب مطشر. يلا انا ما اريد اطول عليكم، يعني نشكر الشباب الطيبين اللي وياي على الفيسبوك واللي على اليوتيوب ودائما متابعيني. ان شاء الله يعني انا هالفترة امتحانات، فان شاء الله بعد الامتحانات انه نجيب لكم شغلات جديدة حلوة، مفاجآت واغاني هواية امور حاضر لكم. ان شاء الله يعني اكون ما طولت عليكم، والفيديو يعني شيء مختصر، بس وضحنا كم شغلة على مود هاي التهديدات السخيفة. تيجي واحد يقول لك راح نقتلك، والله كنت على عيرك، كنت خواتكم انتوا على عيري، هذا عيرك تشوف خلق قحوة. هسه ان شاء الله الفيديو الجاي اطلع لكم اياه. زين زين. هاي مواضيع المنتديات وغيرها، فاني مكاني هو الفيسبوك واليوتيوب، الحصري مالتي كله ينزل هناك. هذا هو الختام، مع السلامة.